السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورمضان كريم إخواني وأخواتي. كل سنة وإنتو سالمين، والله يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام. اليوم بدنا نبدأ معكم أول فيديو من سلسلة وجبات رمضان. بدنا نعمل 30 فيديو، كل فيديو رح نحكي فيه عن الوجبات اللي نتناولها بكل يوم من أيام رمضان. في بعض الوجبات رح تكون موجودة على القناة من الأول، وفي وجبات رح نعملها جديد، واليوم أول فيديو من هالبرنامج. تابعوني بهالشهر الكريم، احضروا هذا الفيديو للآخر لتشوفوا وجبات أول يوم، ونبدأ مع بعض تحدي الكيتو لشهر كامل. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات ليوصلكم إشعار كل ما نزل فيديو جديد. وأول وجبة لليوم هي صحن حمص باللحمة مع الخضار. طبعا في ناس رح يقولوا إنه الحمص مش مسموح بالكيتو دايت. بنحكي لهم يا ريت تقرأوا عن الكيتو دايت، لأنه الحمص مسموح بس بكميات قليلة. وما تهكلوا هم، لأنه كل وصفاتنا مدروسة ومحسوب مكوناتها منيح لتناسبكم من غير ما تطلعوا من الكيتو دايت. بسم الله وخلينا نبدأ. أول شي بنحتاج علبة حمص حب مثل هاي. ممكن انتو تنقعوا حمص 8 ساعات بعدين تسلقوه، بس الأحسن والأسرع إن نستخدم علبة حمص مثل هيك بدون غلبة. بإناء فاضي منحط ربع كوب طحينة ومنضيف عليه عصير ليمونة، وبعدين منحط علبة الحمص الحب اللي حكينا عنها، ومنضيف عليها نص ملعقة كمون علشان النفخة. بتعرفوا إنه الكمون بشيل النفخة صح؟ بنحط عليها كمان تقريبا ملعقتين مي باردين كتير، ورشة ملح ورشة فلفل، وبعدين بنضرب هالمكونات منيح بالخلاط هيك ليصير عنا حمص مفروم وناعم. بنحط هالكمية بصحن فاضي. طبعا هاي الكمية كبيرة وفيها عدد كربوهيدرات كبير، احنا ما بنحتاجها كلها، بنحتاج بس ملعقتين. بنحط صحن الحمص على جنب، وبمقلاة فاضية بنحط ملعقتين زيت زيتون. مالها هاي القنينة مش راضية تنزل، شكلها مسكرة. المهم بنفتحها وبنحط تقريبا ملعقتين زيت زيتون، وبنحركهم شوي ليحموا بالمقلاة. بعدين بنحط 300 جرام لحمة مفرومة، وبنرش عليها ملح وفلفل وأي بهارات بتحبوها. أنا بدي أحط فلفل حار وبودرة الثوم. بعدين بنحرك هاللحمة لتستوي وتصير زي هيك، وبنشيلها عن النار. وبنفس المقلاة مع نفس الزيت بنحط 100 جرام بروكلي، وبنرش عليهم ملح وفلفل، وبنقلبهم لمدة دقيقتين. وبيجي وقت تجهيز الصحن. بصحن فاضي بنحط ملعقتين حمص مطحون، وباقي الكمية ممكن نحطها بالتلاجة، ما بتخرب لا تخافوا. المهم بنشكل الحمص مثل هيك بشكل فني، على أساس أنا فنانة يعني. بنحط عليها رشة زيت، بنحط كمان عليها كمية اللحمة اللي سويناها. كتروا لحمة لأنه اللحمة مهمة بالكيتو، وإحنا صايمين وجوعانين أصلا. بعدين بنحط حبات البروكلي يلي عملناهم، ممكن نحط كمان خيارة مقطعة زي هيك بنرتبها. وإذا عنا حبات بندورة صغار زي هيك ممكن نضيفهم، وممكن كمان ترشوا شوية بقدونس وشوية فلفل حار. هاي هي خالصة، وهيك بكون عنا فطور رمضاني صحي ومشبع ورخيص. وهاي القيمة الغذائية لهاي الوجبة. إذا بتحبوا ممكن تاكلوا مع هاي الوجبة صحن الشوربة اللي بيناسبكم. ممكن شوربة زهرة، وممكن شوربة بروكلي، أو حتى شوربة عظم إذا توفر عندكم. وراح أترك لكم لينك وصفات الشوربة بصندوق الوصف. هيك بكون عنا وجبة فطور كاملة متكاملة وصحتين وعافية. وبالنسبة لوجبة السحور ممكن تعملوا هاي الوصفة، حلوية أفوكادو بالشوكولاتة. عملنا هاي الوصفة قبل هيك زمان، وحترك لكم اللينك للفيديو بصندوق الوصف. وهيك بنكون عملنا وصفات أول يوم رمضان. اعملوا هاي الوصفات إذا بتناسبكم، وتابعوني بوصفات جديدة لطول شهر رمضان. وشكرا إلكم والسلام.